السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا جماعة؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. اهلا بيكم في قناة مروة لتعليم صناعة الاكسسوارات الهاند ميد. فيديو النهاردة هنعمل مع بعض اشكال مختلفة بالخرز، فخليكم معايا. النهاردة هنعمل مع بعض اشكال مختلفة من خرز التفسيرة. كل اللي هنحتاجه معانا هو الاستك المطاط بتاعنا اللي هو بيمط، لان في ناس بيتفرجوا عليا سعوديين وجنسيات مختلفة فما بيعرفوش الاستك اللي انا بستخدمه ده ايه، فده الاستك العادي اللي هو اللي بيمط. اول شكل هنعمله معانا هو شكل النحلة، وعشان نعمله هنحتاج خرزتين من الاسود وخرزة واحدة اصفر وخرزتين ابيض. انا هحاول كل شكل اعمله اسيب لكم بعد ما اعمله صورة ليه عشان توصل لكم الفكرة بتاعته اكتر، وعشان كمان اقول لكم ازاي تقدروا توظفوا الشكل اللي احنا هنعمله ده في شكل اكسسوارات مختلفة. اول حاجة هنقص جزء من الخيط، وانا هقص حته صغيره بس عشان اعمل بيها الشكل. يعني انا مثلا مش هعمل خاتم او اسوره او سلسله، انا عايزه اوريكم طريقه عمل الشكل نفسه عشان نعمل النحله. اول حاجه هندخل خرزه صفرة، وبعدها خرزه اسود، بعدين خرزه صفرة كمان. ده الشكل اللي معانا كده. بعدين هنجيب خرزتين ابيض بس مش هندخلهم للاخر. بعدين هجيب الطرف بتاع الخرز الابيض من هنا وهدخله من هنا كده في الثلاث خرزات دول مع بعض اللي هما الاصفر والاسود والاصفر. احط ايدي هنا كده. هو طبعا لو قطعة الاستيك اطول شوية الموضوع هيبقى اسهل، بس انا عشان زي ما قلت لكم ان انا عايزة اعلمكم بس مش اكتر، انا دخلتهم في الثلاث خرزات هنا مع بعض اهم. يعني دخلت طرف الخيط الابيض في الثلاث خرزات وهبدأ اشد كده، وبكده اكون عملت الشكل بتاع النحلة. طبعا انت ممكن بقى عايزة تكمليه، لو انت هتعمليه في خاتم او في سلسلة تكملي الطرف اليمين والطرف الشمال، الاحسن يكون بخرز اسود. ممكن لو عندك خرز تفسيرة اللي هو الشفاف ده الابيض الشفاف تستخدميه. وزي ما قلت لكم هحاول ان انا اسيب لكم في الجنب بتاع الفيديو صور للنحلة داخلة فيها. تاني شكل هنعمله معانا هو شكل الضفدع. هنحتاج له خرز تفسيرة اخضر وخرزتين اسود. اول حاجة هنعملها هي اننا هندخل الخرزة السوداء دي، وبعدين هندخل 3 خرزات من التفسير الاخضر. هو طبعا التفسير المصري ده اغلبه الحجم بتاعه مش بيكون قد بعض، تلاقوا كل خرزة منهم حجم مختلف عن التاني، فهنحاول واحنا بنشتغل ان احنا ننقي ال3 احجام يكونوا قد بعض. بعدين هجيب الطرف اللي انا مدخله فيه ال3 خرزات الاخضر دول وهدخله في الخرزة السوداء دي هنا كده لوحدها. انا دخلت الطرف هنا اهو في الخرزة السوداء دي اهو. بعدين هبدأ اشده هيديني الشكل ده معايا. بعدين هدخل 4 خرزات اخضر، ممكن تدخلي 3 بس لو انتي حابة، بتنزليهم للاخر كده عند الشكل بتاعنا. بعدين هتدخلي خرزة سودا كمان بس نحاول ما ننزلهاش للاخر، وندخل بعدها 3 خرزات اخضر. ده الشكل عندي هنا اهو. بعدين هجيب الطرف ده اللي هو اللي انا مدخله منه ال3 خرزات الخضر وهدخله في الخرزة السودا لوحدها، عدى منها كده. بعدين هشدهم كده اعمل لي نفس الشكل اللي عامله اول مره، بعدين هزحلقه لحد ما يوصل لتحت، وبكده اكون عملت الشكل بتاع الضفدع. دي العينتين بتاعته اللي في النص ده زي وشه كده. وبعدين نقدر نكمله هنا بالخرز الاخضر هنا وهنا، ونقدر برضو نعمله خاتم او اسوره. وزي ما قلت لكم هسيب لكم صور هنا برضو بجنب الشاشه عشان توريكم الشكل بتاعه. تالت شكل معانا هنعمله هو شكل وردة، وده هنحتاج له خرز. انا المرة دي هستخدم خرز اصفر، انتوا تقدروا تستخدموا خرز باي لون عايزين تعملوا الوردة، تكون احمر بنفسجي لبني ازرق اي لون انتوا عايزينه. فانتوا هتقدروا عادي انكم تغيروا في اللون بتاع الخرز ده براحتكم. حتى الخرز اللي جوه انا هنا هستخدمها لونها ابيض، انتوا تقدروا تستخدموها باي لون، تقدروا تستخدموها بني او اسود على ذوقكم زي ما انتوا عايزين. اول حاجة اعملها وهي اني هدخل 4 خرزات من الاصفر ده. دخلت 4 خرزات، بعدين هدخل الخرزة البيضة. بعدين هجيب الطرف ده عندي اللي انا مدخله منه اخر خرزة اللي هو الخرزة البيضة، وهبدأ ابعد اخر خرزة دي لوحدها شوية كده اللي هي الصفرة دي، وهبدأ ادخله فيها لوحدها.
زي ما انتوا شايفين كده. وهنا عمل لي النص بتاع الوردة الاولاني. وطبعا زي ما قلنا الشكل بتاعها مش باين قوي لان الخرز كله مش قد بعضه. هرجع اجيب الطرف ده وادخل فيه خرزتين كمان. ده هيكون الشكل عندنا. وارجع الخرزة اللي هنا دي اللي هي لوحدها الصفرة دي هدخل فيها الطرف ده خرزة لوحدها الصفرة. زي ما انتم شايفين كده انا بعدت دول وهدخل هنا لوحدها. دخلت فيها هي لوحدها بس وهبدأ اشد. وده شكل الوردة بتاعتي. هي طبعا لو الخرز ده اغلبه قد بعضه هيبقى شكلها احلى من كده. وبرضو هسيب لكم فوق هنا في الجنب صورة توضح لكم الطريقة بصورة بس يعني مش فيديو. وكمان هوريكم اشكال مختلفة. رابع شكل هعمله معانا النهاردة هو شكل عنقود العنب. انا عشان اعمله هستخدم 3 خرزات بنفسجي وهستخدم خرزة واحدة خضراء. تقدروا طبعا تستبدلوا اللون البنفسجي ده باللون الاحمر براحتكم زي ما انتوا عايزين او تستخدموا درجة بنفسجي اغمق من ده شوية. فانا اول حاجة هعملها هو اني هدخل الخرزة الخضراء الاول وارجع ادخل ال3 خرزات البنفسجي. وده هيكون الشكل بتاعي. بعدين هجيب الطرف اللي انا مدخله منه ال3 خرزات البنفسجي ده وابدأ ادخله في الخرزة الخضراء دي لوحدها واشد جامد. وده بيكون شكل العنقود بتاعي. هي الطريقة بتاعته تعتبر نفس الطريقة اللي انا استخدمتها في الضفدع. لو في حد ما فهمش ازاي نعمل العين بتاع الضفدع بتهيألي هنا هتبقى سهلة قوي. برضو هسيب لكم في الجنب اشكال مختلفة تقدروا توظفوا فيها عنقود العنب ده. اخر شكل هنعمله معانا النهارده هو شكل الثعلب. عشان نعمل الثعلب هنحتاج له خرز اورنج اللي هي الدرجة دي وكمان هنحتاج خرز اسود. اول حاجة هعملها هو اني هدخل خرزة سودا وبعدين هدخل 3 خرزات من الاورنج ده وبعدين هجيب الخرزة السودا كده من الناحية التانية وهدخل فيها الطرف ده وهشده. هيعمل لي الشكل بتاع المثلث ده. بعدين هدخل خرزتين اورنج وهدخل خرزة سودا وكمان خرزتين اورنج. بعدين خرزة سودا. بعدين 3 خرزات اورنج. وهاجي على الخرزة السودا الأخيرة دي شدها بعيد لوحدها كده شوية وهجيب الطرف بتاع الخيط ده وهبدأ أدخله في الخرزة السودا بس واشده كده بحيث يعملي شكل العين ده. وبكده اكون عملت الشكل بتاع الثعلب. دي عينتين اهي والاسود اللي في النص دي مناخيره والخرز الاورنج ده بقيت وشه بس. وبكده نكون وصلنا لنهاية الفيديو بتاعنا النهاردة. يا رب تكون الاشكال اللي عملناها دي عجبتكم وقولولي ايه اكتر شكل حبيتوه. ولو حابين اعمل لكم فيديو زي ده تاني باشكال مختلفة ياريت تكتبولي في الكومنتات. اشوفكم في فيديو تاني على خير. سلام عليكم.